نظام الادفانتج سيشن بتاعت بكره في هو بس نزل البوست واخد بالك، والناس بقى بتلايك عليها وبتكتب كومنتات بتلايك عليها. بتلايك طبعا. انت رايح تعلم ناس انجليزي. بس انا عالم ناس انجلش ان شاء الله يعني. انت عارف اهم حاجه عندنا طبعا ايه؟ الاكسنت. فطبعا ده الانجليزي اللي احنا المفروض ما نتكلموش خالص يعني. دي اكتر حاجه هركز عليها في السيشن ان شاء الله. ايه هو الانجليزي الصح؟ سواء بقى كان امريكان او بريتش، لان احنا طبعا اللي بنقوله ده لا امريكان ولا بريتش، بنقوله ده بتاع ايه؟ ايه بقى؟ بتاع مس ميرفت. ده الانجليزي المصري بقى. ربنا يمسيه بالخير يعني. انا كلمني واحد بالمناسبه يعني، ده يذكرني بحدث يعني. كلمني واحد من السعوديه صديقي، قاعد يكلمني نص ساعه بجد والله، بيقول لي في اهميه، بيقول لي ان انت الشغل اللي انت بتعمله ده على الفيديوهات والكلام ده، بيقول لي الشغل ده مهم جدا. ربنا يسامحهم المدرسين في الجرايم اللي عملوها معانا واحنا في قلت له يعني يا دكتور واحنا مش هتتفهم يعني وانت اتكلمت بالاكسنت دي؟ قال لا بتتفهم، بس احنا باينين قوي. المصريين بجد بيقول لي باينين قوي هناك يعني. فقعد نص ساعه يتكلم في الموضوع ده. الموضوع صراحه خطير جدا. المشكله ان انت ساعات بتيجي تتكلم تبقى فاكر انت بتتكلم ايه. تعال بقى نطلع تاني. طب ماشي كده وكده ماشي. تبقى فاكر ان انت بتتكلم امريكان او بريتش. كانوا بيقولوا لنا في المدرسه اللي احنا بناخده ده بريتش. خد بالك، وتعالوا بقى نتعلم ايه؟ الامريكان. طبعا ده انا كان امريكان ولا بريتش؟ ده كان عربي يعني، مش حتى يعني. فاحنا عايزين نبطل نتكلم عربي بحروف انجليزي. هو ده كل الفكره. عايز تقول كومنت قول كومنت، ما تقولش كومنت. ما تقولش انا هعمل لك كومنت، قول هعمل كومنت. مش عارف تقول هعلق لك، هكتب لك. مش عيب على فكره انك تقول تعليق او انت تقول اعجبني. انا ما اعرفش اسمها ايه بالعربي بصراحه. ما جربتش الفيس بصراحه عربي خالص يعني. او ايه الايق لك عليها دي يعني؟ ايه الايق لك دي؟ فنتكلم انجليزي يبقى تتعلم بقى كما يجب ان يكون. تعلم انجليزي بالاكسنت الصح. ايه الاكسنت؟ ان انت لما تيجي تقول التي اتش طلع لسانك في التي اتش، ما تتكسفش بقى. تمام؟ هتقول ثينك هتقول ثينك. تمام؟ هتقول ده هتقول ده. ما تقوليش بقى ايه لا انا هتكسف، هيقولوا عليا انا بنطق، هيقولوا عليا انا برسم. كل الكلام ده تنساه خلاص. عايز اتكلم صح. لما تيجي تقول اي واز ثينكينج يعني انا كنت بفكر، ما تكبرش. ما تقول اي واز ثينكينج يعني انا كنت بغرق، فالمعنى ثاني خالص يعني. الثاني مختلف خالص. فده ان شاء الله احنا هنتكلم عليه في الادفانتج سيشن. هنتكلم على انك ازاي هاو تو ساوند لايك ا نيتيف سبيكر، سواء بقى كنت انت بتتكلم على امريكان، بتتكلم بريتش، اي حاجه. وطبعا بعد كده يكون عندك فلوينسي، يكون عندك طلاقه زي ما انا بتكلم بالعربي كده تتكلم. فده اللي احنا ان شاء الله كده هنركز برضه. هنتكلم في ايه هي كم الكلمات اللي انت المفروض تكون عندك. يعني انت المفروض تكون حافظ قد ايه؟ حافظ 2000. في ناس تقول لك 200 نص مليون كلمه. اي لغه اصلا فيها مش اقل من مليون كلمه. فانت المفروض تكون حافظ قد ايه. دي برضه نقطه مهمه. ازاي ما تسمع النيتيف تفهمه. يعني تسمع فيديو النيتيف هتفهمه وتفهم هو بيتكلم ازاي، وازاي انت تقدر تقلده. هي دي الفكره. هو ده ان شاء الله هنركز عليه. مش هركز بقى على انك بقى ايه تحفظ كلمات وتبقى مش عارف. الشغل اللي احنا كنا بنشتغله ده اللي هو للاسف الشديد ما توصلناش لحاجه. فاحنا عايزين، عشان كده الكورس اسمه انجلش فور ذا ريل وورلد. ان شاء الله المحاضره تكون مفيده، وانا مجهز فيها حاجات يعني لاول مره بنتكلم عليها خالص. وهنتكلم برضه عن الرابيد سكيل اكوزيشن، ازاي ان انا اكتسب مهارات بسرعه. مهمه جدا دي. النقطه دي مهمه جدا، لان اكتر حاجه بتحبط في اي حد في اي حاجه ان هو يشتغل كتير في اي مهاره وما يحصلش تطوير. فازاي ان انت بسرعه جدا تعمل اي تطوير، سواء كان في الليسننج، سواء في كم الكلمات، سواء في ان انت قدرتك ان انت تعرف تكون جمله وتعرف عن جواك. فدي ان شاء الله هنتكلم فيها نقطه مهمه جدا جدا. واحدث بقى الطرق في ان انت ازاي تقدر ان انت تجيب الخلاصه بتاعت المهاره دي وتتعلمها في اقرب فرصه.